تخيل تصحى من النوم، تلبس، تروح شغلك، تضحك، تزعل، تحب، وتكتشف بعد 30 سنة إن ولا لحظة في حياتك كانت خاصة. أبوك، أمك، مراتك، صحابك، جيرانك، كلهم ممثلين، والعالم اللي يعيش فيه ديكور. فيلم ذا ترومان شو مش مجرد قصة غريبة، ده فيلم بيسأل سؤال مرعب: ايه اللي هيحصل لو الحقيقة طلعت أغرب من الخيال؟ ترومان بيربانك إنسان عادي جدا عايش في مدينة هادية، شغل ثابت، جيران لطاف، حياة شكلها مثالية. بس الحقيقة المدينة دي استوديو ضخم، الناس دول ممثلين وهو النجم البرنامج. تلفزيون بيتذاع 24 ساعة في اليوم، ومن ساعة ما اتولد من غير ما يعرف الحقيقة. ترومان اتربى على الخوف من العالم الخارجي، اتزرع جواه ان البحر خطر وان السفر مستحيل علشان يفضل محبوس جوه الدائرة اللي اتعمله. بس الحياة المثالية دي تبدأ تبوظ. ترومان يلاحظ حاجات غريبة، زي نفس الناس بتعدي قدامه كل يوم في نفس التوقيت، مواقف بتحصل وكأنها متكررة، طقس بيتغير فجأة بدون سبب. ترومان بيحس إن العالم ده مش طبيعي، وكأن في حد دايما سابقه بخطوة. ومع كل شك سؤال واحد بيكبر جواه: هو أنا عايش بجد ولا مجرد دور؟ ولكن الحقيقة إن في شخص مسيطر على كل ده، وهو مخرج البرنامج. شايف إن اللي بيعمله ده مش جريمة، بيقول إن هو بيوفر لترومان حياة آمنة، من غير ألم، من غير فوضى، من غير اختيارات خاطرة. بس السؤال هنا: هل الأمان بيبرر إنك أنت تسرق حياة شخص؟ الفيلم بيسأل سؤال مرعب، وهي: هل الحرية إنك أنت تعيش مرتاح، ولا الحرية إنك أنت تختار حتى لو هتتوجع؟ ترومان كان عايش في عالم متظبط بس مش حقيقي، وكل ما قرب للحقيقة كل ما الخوف زاد، بس الرغبة في الحرية كانت أقوى. في اللحظة الحاسمة ترومان يختار يواجه المجهول، ويخرج من العالم اللي اتصنع له، مش علشان يثبت حاجة للناس، لكن علشان لأول مرة يعيش حياته بإرادته. فيلم ذا ترومان شو مش قصة واحدة بس، ده فيلم بيسألنا كلنا: احنا بنعيش حياتنا ولا بنمشي في سيناريو معمول لنا؟ ولو اكتشفنا الحقيقة هل هنجرؤ نطلع برا؟ وبس كده، اعمل لايك وفولو لو عجبك الفيديو، وبيس.